السلام عليكم لجميع متابعيني الكرام أينما كنتم. أشكركم جزيل الشكر على متابعة القناة، جزاكم الله كل الخير. شوف هنا هسه جينا هنا على هاي المكان أسوي شوية رياضة، وعندنا الساعة 11، ولازم من الصبح أجي، بس من هسه جيت لأن جو حلوة مو ذاك الحار. شوية أسوي رياضة مشي وأتمشى وأحكي وياكم، هم رياضة وهم احكي ويا متابعيني الكرام اينما كنتم. شوفوا هنا بيوت ماكو شلون حلوة، هاي كلها بيوت. الله، صوت العصافير، صوت هذول العصافير تخبل. اشكركم جزيل الشكر على متابعة القناة اينما كنتم. الله، شنو قد حلوة هاي عصفورة ملونة. الله، هذاك يلعب على الشجرة، يا الزمها. شوف اروح له على اساس رياضة. تعال تعال الزمك. شرات هاي ايش قد اكو منها. صلوات على محمد وآل محمد. الله تخبل المنطقة والله الصدق. هذا شوي 10 دقائق من عندنا ليغات. نجي على الورود. زين احنا متعلمين ناخذ من هالورود، اشلع منه، بس لا ما اشلع. الله شد حلوات. الله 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 على هالورود. هذا كله أقدمها لجميع متابعين الكرام أينما كنتم، أحبكم في الله وأشكركم جزيل الشكر على متابعة القناة، جزاكم الله كل الخير. هذا يسوي على البايسكل رياضة. يا الله، هذا هنا شان حلوة الورد. هذا شنو هنا؟ هذا شنو؟ شوفوا هذا شنو؟ قروها انتو، باعوا عليه قروها. هذا love مكتوب، احبك love، I love you مكتوب ذاك. هنا خطية مكتوب شنو هاي؟ هم هذا عمر ما عمر مكتوب كله. هو هذا الشاب، هذا هو الشاب صاير فدوة لكم انه هذا صاير فدوة لكم انه الشاب هذا. شوفوا يا سبحان الله. هذا هنا مكتوب العمر ما عمر ماله. هاي هنا كاتبين الحجارة. شوفوا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذا مكتوب كله مكتوب عليها. هذا كل واحد من قرايبه، من اخوانه، خواته، اهلها، امها، ابوها، اللي يحبه من صديقات صديقات، يجون يكتبون حجاره ويخلون هنا على هذا من يروح الى ذاك الدنيا. شوفوا هذا هاي مكتوبة كلها انجليزي. يا الله توكلنا عليك. اتمشى اسوي رياضة، اما اسوي رياضة ما احكي وياكم والله. يا الله توكلنا عليك، يا الله يا مجيب الدعوات. اللهم صل على محمد وآل محمد أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شو هذا الشارع؟ طبعا أنا أمشي هنا على هذا مكان الحشيش والتراب، ومو هذا مكان رياضة. أنا شنو الرياضة قصدي؟ يعني أتمشى شوية، يعني نرتاح، يعني يريح النفس والأعصاب، ويريح الجسم من القعدة، قعدة الكثير، ونوقف واية بالبيت، نروح نيجي شوية بالمطبخ، ومسافة قليلة رايحة وجاي رايحة وجاي، كله تعب. هذا ما ينحسب رياضة على قول الدكاترة، يقولون هذا ما ينحسب رياضة بالبيت. ايش قد ما تتعبين تسوين أكلات، تقومين تروحين تجين، مو رياضة. بس لكن تقومين وتقعدين حركة زينة هم بالبيت، بس لازم. يقول نص ساعة على الاقل تمشين، اذا مشيتي انت ابد ما تتمرضين طول عمرك على الدنيا. زين والله العظيم قبل كده اتمشى من الصبح، اطلع اتمشى الماركتات، اروح مشي واجي، والله العظيم كومة مشي. وهسه مو هذاك اللي مشي اتمشاها. ليش؟ هسه ما احب امشي اطلع، بس لكن ادم بالبيت ما حار اطلع نوبات، اني اطلع بالحار ما يخالف اتحمل، بس لكن ادم لا خطيه. شوفوا هذا الشارع، شوفوا لوين رايح، هاي كله مسوينه للرياضة للمشي. شايفين هذا الشارع؟ هذا الشارع شوفوا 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 الشارع منا للهذاك البعيدة، هاي كله مشي. روح شوفوا وين ايش طوله وعرضه، ما شاء الله شلون شارع. هاي رياضة يسوون عليه باسكيلات، شباب شياب كله يتمشون بيه. هذا حديقة الأطفال التذكارية. هذا هسه سألت قلت هذا شنو الأطفال؟ قالوا هذا حديقة الأطفال التذكارية، يعني مال ذكرى، يعني اسم الله عليكم على أولادكم وأولادنا بحق واحد الأحد، الله يبعده عليكم وعلى أولادكم وأولادنا بحق فاطر السماوات والأرض، آمين يا رب العرش العظيم. يقول شباب يموتون بالحوادث بالشي، يخلونهم هنا، هاي يخلون ذكريات ويكتبون على الحجارات هم أنا أحبك وأنا هيجي، يكتبون كلمات ومثل شعر ما شعر يكتبون إلهم. شوفوا هذا، ها سبحان الله، هذا شلون حلو مسوينه، يضحك. هاي حديقة الأطفال تذكارية، يعني أطفال شباب كلها. شلون صوت الطيور جد حلوة، قوقختي، احنا نقولها قوقختي. الله اموت على صوته والله. هسه اتمشى اروح غير مكان. هاي فد يوم نجي نسوي مشويات ان شاء الله. من زمان ما طالعين نسوي مشويات والله، يعني مكان هم رياضة ومكان حلو هدوء، وإن شاء الله فد يوم أجيب آدم ويا جيراننا نجي هنا نسوي مشويات. جيراننا ما عندهم أحد خطية، هم عندها ابنية ولد بالمتوسطة وما عندها أحد خطية. هالشجرة جت حلوة كلها ورود، صلوات على محمد. الله شلون شوفوا دافئة، ويا هاليوم غيم. هو أنا أقول ليش ماكو شمس قوي، ماكو شمس قوي تالي. شوفوا هم غيم، الشمس قليلة قوة ما بيها. اي والله شوفوا، شوفوا الشجرة شلون نظيفة، والقاع كلها نظيفة. شوفوا هاي شوية بعض المرات هوا يجيب أو فشت من بعيد، فد ورقة ورقتين يجيبها الهوا هذا. الله يا الله توكلنا عليك يا الله يا مجيب الدعوة. شوف هذا جد حلوة فراشة. شوفوا هذا اسمها شنو كاتبين؟ Children. شوفوا هنا مكتوب اسم البارك Children Museum Park، Children Museum Park. سبحان الله خوش park كبيرة. وهنا شوفوا اكو يعني ناس انهم قاعدين، مو تقولوا ما حد ماكو. شوفوا بيوت too much too much beautiful here this park, this is park name park children museum park yeah. شنو بيها؟ هاي شنو؟ هاي شنو شردت؟ شنو كانت؟ يا سبحان الله، الا اشوفها شنو كان. شت. يجوز هذا هاي طوال مثل ابو بريس، تكرمون. راحت، اختفت. واخيرا اشكركم جزيل الشكر على متابعة القناة، جزاكم الله كل الخير اينما كنتم. حتى اكو تواليت هنا، كل park بيها تواليت وبيها ماي، تغسل وجهك، ايدك، تاخذ ماي، كله اكو مكانات. شوف هذا مكان مقعده، هاي مكان يخلون بيه الزباله هذاك. شوفوا احلى park، so beautiful this is park. هذولا ما احكي كلمتين انجليزي للا هذولا اصدقاء والصديقات على يوتيوب معنا، اكثرية اجانب هم يجون يشوفون فيديوهاتنا. وجزاكم الله كل الخير جميع المتابعين الكرام. شوفوا الباسكيلات يجون هنا يسوون رياضة، مشي يسوون رياضة. وتحياتي لكم، مع السلامة. ملاحظة عندي، ولو قلت مع السلامة، ملاحظة عندي آخر شيء قبل ما أروح، أتمشى أني بس شوية، أتمشى زين وبعدين أرجع للبيت. عندي ملاحظة، أي واحد إذا حتى ما عنده فيديو جديدة، إذا إجا على قناتي شاف الفيديو مالتي جديدة، أنا أروح أشوف فيديو قديمة إلها، وبالصدق والأمانة أشوفها يا على الكمبيوتر يا على التليفون أشوفها إن شاء الله. زين، وتحياتي لكم سالمين وغانمين، والله معاكم إن شاء الله، وعليه أفضل صلاة وسلام على الرسول صلى الله عليه وسلم. شوفوه يسوون شلون رياضة. مع السلامة. كم مرة أقول مع السلامة.